زيد زيد. كيف ما كتشاهدوا معايا في الاثناء متتبعي الاعزاء بان هناك حمله شرسة على اصحاب الدراجات النارية المعدله. كيف ما كتشوفوا معايا فهذه هي الاله اللي ولاو كيعتمدوا عليها العناصر الامنية المكلفه بمراقبة السير والجولان في تحديد قوة المحرك ديال الدراجة النارية. وهذه الاله راه صبحات كيعتمدوا عليها في مختلف المدن المغربية، وكذلك كيعتمدوا عليها العناصر المكلفه بمراقبة السير والجولان سواء الدرك الملكي او الامن الوطني، واللي تم الضبط ديالو بان الدراجة النارية ديالو راها معدله فكيتم الحجز عليها وكيديوها لل fourrière.